شباب اولى ثانوي، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم مستر جورج حلمي على قناتنا سبوت شانل. ان شاء الله النهارده هنبدا مع بعض نحل بوكلتس الموجوده في المعاصر، نسخه او طبعه 2020 هنبدا مع بعض النهارده. البوكلتس دي الموجوده في اخر الكتاب خاصه بالترم الاول. هنبدا مع بعض النهارده ببوكلت نمبر 1. هنحاول بقدر الامكان نخلي كل فيديو خاص بحل بوكلت واحد بس عشان ما نطولش زمن الفيديو. لو ليك اي استفسار اي سؤال ممكن في الكومنتس اللي خاصه بالفيديو بتاعنا، وانا ان شاء الله هحاول بقدر الامكان ارد على اي استفسار اول باول. يلا نبدا مع بعض. طيب نبدأ مع بعض كده ب question 1. Which of the following choices is incorrect regarding the importance of measurement؟ يعني احنا عندنا 4 importance، 4 أهميات: monitoring اللي هي المراقبة، health care اللي هي العناية الصحية أو الرعاية بالصحة، information معلومات، management. هنشوف كل example عن الامبورتنس دي هل ملائم ليه ولا لا. في واحدة فيهم مش ملائمه، يعني الاكزامبل مش ملائم للامبورتنس. طيب خلينا نبدا بالمونيتورنج. مونيتورنج معناها رصد او مراقبه. هل من ضمن الامثله بتاعتها determination of aspirin dose، تحديد جرعه اسبرين for a child لطفل؟ طبعا هنسيبها كده ونشوف اللي بعدها. health care اللي هي الرعايه او العنايه الصحيه. monitoring glucose in the blood، مراقبه السكر في الدم. طبعا معدل السكر او الجلوكوز في الدم مراقبته من ضمن الامثله على الرعايه او العنايه بالصحه. information المعلومات، the proportions of the components of a milk package، من ضمن المعلومات اللي احنا بنبقى عارفينها على علبه اللبن، علبه العصير، المعلبات عامه. البروبورشنز اللي هي النسب المكونات، نسب المكونات، فاكيد دي معلومات. دي management هو الاداره. adding a basic substance، إضافة مادة قاعدية to highly acidic soil، إن إحنا بنعالج تربة معينة، ده نوع من أنواع الإدارة. فأكيد الامبورتنس اللي مش الإكزامبل مش ماشي معاها اللي هي monitoring اللي هي المراقبة أو الرصد. أكيد مش مراقبة إن أنا أحدد جرعة أسبرين لطفل. يبقى question 1 هنختار إيه؟ طيب number 2. What is the number of molecules of oxygen in 466.6 milliliter sample at STB؟ طب هو هنا طالب ايه؟ number of molecules. طيب جميل، احنا عشان نجيب النمبر اوف molecules اساس اليونت دي يونت 2 احنا محتاجين مولز، محتاجين نعرف النمبر اوف مولز. طيب ففي الاول خالص ركز معايا كده، احنا مدينا الفوليوم بالملي لتر، تمام؟ فاحنا لازم نحول الفوليوم من ملي لتر للتر. يبقى الفوليوم equals 466.6 ملي لتر. طبعا دي هتتحول للتر ازاي؟ divided 1000. يبقى 0.4666 لتر. كده احنا حولنا الفوليوم باللتر. طيب ندخل بعد كده الخطوه المهمه اللي هي النمبر اوف مولز. how to get the number of moles. احنا عندنا ماجيك تراينجل طبعا، خلاص نفتكره مع بعض. بالنسبه للنمبر اوف مولز، احنا هنا عندنا الفوليوم اوف ذا جاز، خلاص، هنا النمبر اوف مولز وهنا 22.4. يبقى عشان نجيب النمبر اوف مولز يبقى number of moles equals volume divided 22.4 equals الفوليوم اللي احنا لسه جايبينه حالا divided 22.4 equal 0.0208. ما دام ده مول يبقى ايه؟ number of moles يبقى ده مول، تمام؟ احنا كده جبنا النمبر اوف مولز. طب ايه اللي بقى مطلوب؟ هو ركز كده معايا، number of molecules. احنا كده عايزين number of molecules. ادي الماجيك تراينجل الثاني بتاع number of molecules. لما نيجي نجيب number of molecules، number of atoms، number of ions، any particle، any number of particles. يبقى هنا عندنا number of particles. particles دي تشمل ايه؟ ions، atoms، molecules او formulae. برضو number of moles ده اللي احنا مشترك معانا دايما في كل قوانيننا.
باي افوكادروز نمبر اللي هو مين 6.02 باي 10 باور 23. طيب احنا كده لما نجيب نمبر اوف بارتكلز اللي هي الموليكيولز يبقى نمبر اوف molecules equals طبعا اهي number of particles او molecules equals number of moles اللي احنا لسه جايبينها حالا by Avogadro's number 6.02 by 10 power 23 يعني 0.0208 by 6.02. ممكن نحسب دي كلها بالكالكوليتر في الاخر خالص by 10 power 23 هتطلع الريزلت عندنا 0.125 by 10 power 23. طبعا لما تيجي تبص للتشويسز اللي عندك او الاختيارات اللي موجوده ما فيهاش الانسر اللي انت كتبتها. ما تقولش وما تتسرعش او تقول ان اجابتك غلط، لا حاول كده تشوف المشكله فين. انت عندك هنا الاجابه اللي انت طلعتها 0.125 by 10 power 23 واضح ان ايه دي قريبه منها شويه. طب هو هنا ايه عمل ايه؟ احنا هنحرك البوينت خطوه ناحيه اليمين، تمام؟ يبقى الرقم اللي طلعنا ده يبقى 1.25 باي لما حركنا البوينت خطوه ناحيه اليمين هنعمل ايه في الباور؟ هنقلل الباور يبقى باي 10 باور 22. طبعا في الاخر خالص هنكتب ايه؟ molecules اللي طالب مننا number of molecules. يبقى number 2 question 2 الانسر بتاعتنا هتبقى ايه؟ طيب question 3 بيقول ايه؟ The following compounds are similar in all the following except. هو مدينا 3 compounds وبيقول لنا ان الكومباوندز دي متشابهه في ايه ما عدا او كل دي تشابهات او نقط متفقين فيها ما عدا بوينت واحده هم مختلفين فيها. طيب تعالى نمسك مع بعض التشويسز اللي عندنا the mass percentage يبقى لازم نحسبها mass percentage of carbon and hydrogen يبقى لازم نحسب الماس percentage للكربون والهيدروجين في كل compound. their molar masses يبقى لازم نحسب المولار masses ودي هتتحسب تقريبا من الخطوه اللي قبلها. each of them contain 3 elements لازم نعرف كل compound فيه كام element. number of atoms of the elements طيب خلينا كده نشوف احنا طبعا سؤال زي كده ممكن ياخد مننا وقت طويل شويه. طيب نبدا نشوف اختيار خلاص، ولو طلع واحد منهم في اختلاف خلاص مش هنكمل الباقي. نحاول نشوف مين الاقرب شويه عشان او الاسهل شويه ان احنا نجيبه. ابدا كده من دي بيقول number of atoms of the elements تعالوا نعد كده مع بعض. compound A هو بيقول لنا هنا ايه؟ CH3 CH2 CH2 COOH. تعالوا نعد مع بعض number of atoms. احنا عندنا كربون اتوم 2 3 4 يبقى 4 اتومز 4 كربون اتومز بلس هيدروجين 3 بلس 2 بلس 2 بلس 1 يبقى عندنا 8 هيدروجين بلس كم اكسجين؟ عندنا 2 اكسجين يبقى التوتال كله نمبر اوف اتومز 4 بلس 8 بلس 2 يبقى كام؟ 14 atoms. يبقى compound number 1 containing 14 atoms. تمام. طيب number 2 OH CH sorry OH CH2 تاني OH. تعالوا نعد مع بعض. نبدأ بالكربون. كربون عندنا 1 2 3 4 برضه 4 كربون اتومز بلس الهيدروجين 1 هيدروجين بلس 2 يبقى كده 3 بلس 2 يبقى 5 بلس 2 7 بلس 1 يبقى 8 هيدروجين برضه بلس الاكسجين ادي واحده وادي واحده يبقى كده عندنا 2 اكسجين يبقى اعتقد نفس العدد يبقى 14 اتومز يبقى لغايه دلوقتي ده سيم. طب نمبر 3 عندنا كومباوند 3 CH3 CH CH2 SH. طيب يبقى CH3 CH2 SH. نعد مع بعض. هنا كربون 1 2 3 4 كربون اتومز ماشي بلس هيدروجين عندنا هنا 3 هنا 1 هنا 1
يبقى كده 5 atoms plus 2 يبقى 7 plus 1 يبقى 8 هيدروجين زي اللي فوقيهم بالظبط. طيب السلفر هنا مفيش اكسجين، هنا عندنا سلفر 1 سلفر اتوم 1 سلفر اتوم، يبقى التوتال عندنا هنا 13 اتومز. يبقى واضح ان دي اسهل اختيار احنا بدانا بيه، ان نحاول عشان تشوف الاختيار الصح حاول اتبع اسلوب انك تطلع الاختيار المختلف. لو عندك بروبلم او عندك كويستشن ممكن ياخد معاك وقت شويه. طيب انت عشان تشوف مين الكومباوند المختلف في الثلاثه، فانت محتاج انك تحسب الماس برسنتج للكربون والهيدروجين في كل كومباوند، محتاج انك تطلع المولر ماس لكل كومباوند، محتاج انك تشوف كل كومباوند فيه كام اليمنت. طبعا هو كل كومباوند دي سهله برضه، انت الكومباوند الاولاني فيه 3 اليمنتس كربون وهيدروجين واكسجين، والثاني كربون وهيدروجين واكسجين، والثالث كربون وهيدروجين وسلفر. فسي ودي هم سهلين، بس دي اثبت لك ان النمبر اوف اتومز في كل كومباوند او number of atoms of the elements في كل كومباوند مختلف. الاولاني 14 اتومز لكام element؟ ل 3 elements. ده 14 اتوم برضه ل 3 elements، ده 13 اتوم ل 3 elements. يبقى question 3 من غير ما نحسب A و B طلعت الاجابه بتاعتنا اللي هي دي number of atoms of the elements. طيب question number 4. 1 mole of ethanol C2H6O is oxidized by potassium permanganate solution which is acidified with sulfuric acid, forming ethanoic acid C2H4O2. If the percentage of the actual yield is 60%, so what is the mass of ethanoic acid which can be actually collected from the oxidation of 2.3 gram of ethanol? بص القصة الطويلة العريضة دي احنا مش هنطلع منها غير بحاجة واحدة بس، ان هنا في ريليشن هنعملها ما بين الايثانول ده اللي سألنا عليه او اللي بدأ كلامه بيه اللي هو الايثانول C2H6O واسيد اتكون اسمه ايثانويك اسيد C2H4O2. تمام؟ كل الرغي ده يعني احنا بالنسبه لنا في الحل مش هنستفيد بيه، يعني اللي هو oxidized by potassium permanganate solution which is acidified with sulfuric acid مالناش دعوه بيه، كل كلام مالناش دعوه بيه. هو كان عندنا ايثانول ادانا او انتج في الاخر ايثانويك. قال لنا البرسنتج اوف اكشوال يلد 60% وطالب مننا الماس اوف ايثانويك. طيب يبقى كده هنضطر نعمل ريليشن بين مين ومين؟ C2H6O C2H طبعا نحط كده خط عشان ايه؟ يبقى احنا خلصنا نمبر 3 C2H6O مع مين؟ ايثانويك C2H4O2. تمام. طيب احنا كده بقت واضحه قدامنا ريليشن. المطلوب مننا ايه؟ احنا عايزين نعرف في الاخر خالص what is the mass of ethanoic acid. يبقى احنا محتاجين نعرف الماس بتاعت مين؟ ethanoic acid. طيب اللي اتكون من مين؟ من الايثانول. طيب يبقى كده مضطرين نجيب المولر ماس للايثانول والمولر ماس للايه؟ ايثانويك. طيب لما نيجي نحسب المولر ماس للايثانول اللي هو C2H6 احنا عندنا السي ب 12 الاتش ب 1 والاو ب 16 يبقى 24 بلس 6 بلس 16 equals 46 جرام. يبقى المولر ماس اوف ايثانول 46 جرام. طيب الايثانويك C2 يبقى كده 24 بلس الاتش ب 1 يبقى الاتش عندنا اتش 4 يبقى بلس 4 بلس الاو الواحده ب 16 يبقى هنا O2 يبقى 32 مولر ماس للايثانويك كام؟ 60 جرام. تمام. يبقى المفروض ان كل 46 جرام بتنتج 60 جرام من الايثانول. كل 46 جرام من الايثانول بتنتج 60 جرام من ايه؟ من الايثانويك. طيب يبقى نركز بقى في البروبلم قال لنا ايه؟ يبقى لو عندي 2.3 جرام اوف ايثانول يبقى هنا 2.3 جرام اوف ايثانول هتنتج قد ايه؟ بروديوسز قد ايه من الايثانويك اسيد؟ طبعا يبقى اللي هيطلع هنا دلوقتي حالا ده بنسميه يا اولاد بنسميه theoretical yield. theoretical yield اللي هو الناتج النظري او
الناتج اللي هو المفروض يطلع من الايكويشن او الرياكشن ده. طيب يبقى هنا 60 by 2.3 divided 46 هيطلع في الاخر 3 جرامز. يبقى كده احنا جبنا مين؟ theoretically ده المفروض لو عندي 2.3 جرامز هينتج في الاخر 3 جرامز. طب هل ده فعلا اللي حصل؟ لا، احنا اتفقنا ان الاكتوال ييلد غير الثيوريتيكال ييلد. الثيوريتيكال ييلد ده ناتج نظري يعني ايه؟ يعني احنا بنكتبه بناء على معطيات معينه جيفنز اديها لنا في البروبلم، لكن اكشوالي فعليا بقى في اللاب ما بيحصلش الكلام ده، بيبقى ناقص شويه. طيب احنا ايه المطلوب؟ احنا عايزين ايه؟ what is the mass of ethanoic mass، يبقى يقصد بيه الاكتوال ييلد. يبقى احنا محتاجين الاكتوال ييلد. ما هو actual yield ده اللي هو الناتج الفعلي اللي هي الكتله الناتجه اللي هي the produced mass of ethanoic acid. القانون بتاعنا actual yield equals theoretical yield اللي لسه جايبينه حالا by percentage of actual yield divided 100%. طبعا الثيوريتيكال ييلد لسه جايبينه حالا 3 جرامز باي هو مدينا البرسنتج 60%، تمام، divided 100%. الريزلت عندنا هتطلع كام؟ تطلع 1.8 جرام. ده مين؟ ده بنسميه actual yield. ومين برضه؟ ارجع كده معايا، بنسميه ايه؟ the mass of ethanoic acid which can be actually collected. يبقى دي الماس الحقيقيه، دي الكتله الحقيقيه اللي ناتجه فعلا من التفاعل ده اللي هي 1.8 جرام اللي هي C. نمبر 5 بيقول لنا ايه بقى؟ On dissolving 7.1 gram of sodium sulfate مدينا المولر ماس 142 gram per mole in water, half liter of a solution is produced. هنا هو عايز المولاريتي، عايز المولر سوليوشن، التركيز بتاع السوليوشن الناتج ده هيبقى قد ايه؟ طيب يعني هنا عشان نجيب المولاريتي فاحنا محتاجين number of moles. طيب يبقى الاول number of moles of sodium sulfate طبعا equals mass over molar mass equals الماس مدينا الماس هنا 7.1 جرام divided in molar mass 142 equals 0.05 مول. كده احنا جبنا ايه؟ number of moles. خلاص عندنا ماجيك تراينجل للمولاريتي لما نيجي نحسبها عشان الناس بقى تفتكر معايا. المولاريتي اللي هي number of moles، تمام، over volume of solution. number of moles over طبعا number of moles of solvent of solute divided volume of the solution. تمام، يبقى المولاريتي equals number of moles divided volume of solution. طبعا السوليوشن عندنا مدينا الفوليوم بتاعه، احنا لسه جايبين number of moles حالا 0.05 divided volume of solution كام؟ 0.5 equals طبعا 0.5 لتر equals في الاخر خالص 0.1 مولر. يبقى الانسر عندنا 0.1 مولر. طيب هتيجي تبص كده معايا مفيش ولا انسر فيها 0.1 مولر. طب بس شوف كده الاقرب لها مين؟ ركز كده معايا في بي. طب احنا هنحرك البوينت، لو حركنا البوينت ناحيه اليمين هنقلل الباور. ال 0.1 دي يعني equal 1 by 10 power negative 1 مول اللي هي B. طيب نكمل مع بعض. نمبر 6
A wall is painted by an old paint. A part of it is mistakenly sprayed with a new paint. يعني في حيطة اتدهنت بدهان قديم شوية، في جزء منها اتدهن بالغلط، اترش بالغلط أو اترش عليه بدهان جديد أحدث شوية، طبعا أكيد من لون تاني. If the two paints cannot dissolve in the same solvent، الدهانين مش بيدوبوا في نفس السولفنت. Which of the following solvents can remove the new paint without damaging the old paint؟ يبقى ركز كده معايا في السؤال. Which of the following solvent، مين من السولفنت اللي احنا هنتكلم عليها دلوقتي remove هينزع او هيشيل النيو بينت؟ يبقى احنا عايزين نشيل النيو بينت من غير ما نأثر او نبوظ الاولد بينت. يعني السؤال ده سهل جدا، يعني اكيد السولفنت اللي احنا هنضيفه خلاص هيبقى النيو بينت هو اللي ديزولفز فيه، هيدوب فيه خلاص، والاولد بينت doesn't dissolve في الايه، في السولفنت اللي احنا هنضيفه. طبعا يبقى يعني لما نيجي نقرا التشويسز بتوعنا كده، بص كده على بي، الاولد بينت doesn't dissolve in it، مش هيدوب، انما النيو بينت هيدوب في السولفنت اللي احنا ضفناه. يبقى question 6 هنختار بي. تمام؟ طيب 7. Which of the following aqueous solutions of non-volatile substance X has higher boiling point؟ A solution contains any choice من دول. طيب طبعا هنا لما يجي يقول لي مين من السولوشنز دي في higher boil او عنده higher boiling point، اعلى درجه غليان، فاحنا بنبص على السوليوشن اللي بينتج larger number of moles، larger number of moles او larger number of ions. تمام؟ on dissolving in water. فلما نيجي هنا نبص على التشويس 1 مول 1 مول، وهنا 2 مولز، هنا 1 مول in 2 كيلوغرام، هنا 1 مول in 1 كيلوغرام برضه في الووتر، 1.5 مول هنا half مول. طبعا اللي هيدينا larger number of moles هيبقى B اللي هو 2 moles of X in 1 كيلوغرام of water. ناخد بالنا ال higher boiling point كل ما number of moles increases، كل ما number of moles increases خلاص على طول the boiling point increases. boiling point increases. ناخد بالنا من ال relations اللي عندنا في المنهج السنة دي. يبقى ال boiling point دي مرتبطة بال number of ايه؟ number of moles. تمام؟ طيب question number 8. The opposite figure shows a whipped cream which is whipped cream، طبعا اللي هو الكريمة المخفوقة، يعني كريمة مضروبة في مضرب أو بخلاط. طيب which is a colloid in which A is dispersed in A، مين بينتشر في مين؟ B اللي هي gas in liquid، gas in liquid. يبقى question 8B. تمام؟ طيب number 9. In the reaction which is represented by the following equation the two pronounced lauric acids in each of the reaction directions are. هنا عايزين نطلع وندور مع بعض على الايه؟ على البروناشت lauric acids. بص كده معايا على الايكويشن، هتلاقي الايكويشن دي او الرياكشن ده رايح وراجع، ده في اتجاه عكسي. يعني السبستانس اللي بتتكون ممكن ترجع تتفك تاني، فاحنا ممكن الاسيد هيبقى الناحيه دي او الناحيه دي. طيب افتكر معايا كده ان البروناشت lauric اسيد ده السبستانس اللي هي which donates، يعني بتتبرع ببروتون، بتعطي بروتون، بتمنح السبستانس الثانيه بروتون. فخلينا الاول في الناحيه دي، عندنا HCO3 plus H2O. مين في الاثنين ادى او منح الثاني بروتون اللي هو الاتش؟ طبعا H2O. اهي ال H2O دي ادت البروتون او الهيدروجين لل HCO3، اتحولت الناحيه الثانيه ل H2CO3، وال H2O فقدت الايه؟ البروتون. طيب يبقى اول ناحيه عندنا في الليفت سايد مين الاسيد هنا عندنا؟ اللي هي ال H2O. طيب الرايت سايد H2CO3 plus OH، مين فيهم اللي donates a proton gives a proton to the other substance؟ طبعا لما نيجي نركز كده على H2CO3 الهيدروجين اللي كان معاه 2 هيدروجين اهو، ادت واحد منهم لل OH فتحول لايه؟ لووتر. يبقى مين هنا اللي donates a proton؟ H2CO3. يبقى طبعا هنا الاسيد H2O وهنا H2CO3، يبقى التشويس بتاعنا او الاختيار بتاعنا يبقى C. طيب تعالى نشوف كده نمبر 10 بيقول لنا ايه. Aniline C6H5NH2 is a weak base
weak base. ركز معايا في الكلمة دي weak base. تمام؟ طيب which ionizes in water بيتفك في المية according to the equation C6H5NH2 plus water C6H5NH3 دي positive ions plus OH negative ions اللي هي hydroxide ions. طيب what is or are the substance which exists in the aqueous solutions of aniline. طيب يعني لما ده بيتفك او بندوب في الميه. طيب ركز معايا، هو قال لك ان ده weak base. weak base يعني ايه؟ احنا اتفقنا ان يا اما strong base يا اما weak base. الويك بيز ده اللي هو ionizes بس partially in water. partially يعني جزئيا، يعني اجزاء منه هتتفك لايونز في الميه وهيتبقى منه اجزاء تانية ما تتفكش. نركز ونلاقي كده ان الفور تشويسز، الاربع اختيارات الوحيده اللي هتنفع اللي هي دي. ليه؟ لان ده ضعيف، لما يكون ضعيف هيتبقى منه جزء، وعندنا ووتر طبعا اللي داب فيها، وعندنا البوزيتيف ايونز والنيجاتيف ايون اللي هي الايونز اللي اتفككت منه مش هو كله ما اتفكش طبعا، هو اتفك منه جزء. ادي بوزيتيف ايونز ادي نيجاتيف ايونز خلاص، وهو اتبقى منه شويه ما تفكوش لانه ضعيف، انه ويك بيز. وادي الووتر اللي ايه اللي داب فيها، يبقى تشويس دي. تمام؟ طيب نركز كويس ما بين ويك بيز خلاص او سترونج بيز، ويك اسيد وسترونج اسيد. اوكي. نمبر 11 illustrate how to protect iron from rusting by using nanotechnology. كده احنا رجعنا تاني ليونت 1، ازاي نحمي الحديد خلاص عن طريق النانو تكنولوجي. طبعا عشان يبقى عندي بار اوف ايرون او بيس اوف ايرون، تمام، عشان احميها من الصدى. يعني امنع عنها الاكسجين، امنع عنها المويست اير. تمام؟ فالفكره كلها بمنتهى البساطه ان احنا هنغطي الايرون ده بايه؟ ثين فيلمز اللي هي الاغشيه الرقيقه، الاغشيه الرفيعه جدا اللي هي مصنوعه منين؟ من ال one dimensional nanomaterials. تمام؟ يبقى by covering it by thin films. ونفتكر ان الثين فيلمز دي one dimensional nanomaterial. طيب نمبر 12 بيقول لنا ايه؟ The opposite graphical figure shows the percentage of the electrical conductivity of four different solutions which are. طبعا ده بيقول لنا with no particular order، يعني مش على الترتيب، يعني هم مش مترتبين. عندنا جلوكوز، عندنا صوديوم كلورايد، acetic acid، صوديوم كربونات. Choose for each solution the letter which refers to it in the figure. طب ادي الفيجر بتاعنا مكتوب هنا solution، المحلول بتاعنا A B C D، واحد من الاربعه او الاربعه مكتوبين عندنا، وعندنا هنا الالكتريك كوندكتيفيتي اللي هي توصيل الكهرباء. واضح ان توصيل الكهرباء فيهم مش متساوي، يعني في السترونج وفي الويك في الاربعه دول. عايزين نعرف مين هو A و B و C و D. طيب نمسك واحد واحد كده. بيقول لنا ايه؟ احنا عندنا الجلوكوز. نبدا بالجلوكوز. افتكر كده معايا ان الجلوكوز ده نون الكترولايت اصلا، يعني هو مش بيوصل كهرباء خالص، يبقى الجلوكوز ده هيبقى دي. تمام؟ طيب بعد كده عندنا الصوديوم كلورايد. لما الصوديوم كلورايد put in water او dissolved in water it completely ionized، بيتفك كاملا Na و Cl. تمام؟ طيب فبيدينا كام مول؟ هيدينا 2 مولز. يعني الصوديوم كلورايد اللي هو ال NaCl بيتفك في الاخر لكام مول؟ 2 مولز اوف ايونز. ماشي. نيجي بقى كده للصوديوم الاسيتيك اسيد. نبقى عارفين الاسيتيك اسيد ده ويك اسيد، ده اسيد ضعيف، يعني not completely ionized in water، weak acid. طيب بعد كده عندنا مين؟ صوديوم كربونات اللي هو ال Na2CO3. تعالوا كده نفك مع بعض ال Na2CO3 يدينا ايه؟ 2Na positive plus CO3 negative. دول كام ايونز؟ 3 moles of ions. تمام؟ يبقى الجلوكوز نون الكترولايت، ده ما بيوصلش خالص، يبقى ده دي احنا عرفناه خلاص، ده الجلوكوز. تمام؟ الاسيتيك اسيد ده ويك اسيد ضعيف
خلاص يبقى اكيد هو هيكون ايه. نيجي بقى للصوديوم كلورايد والصوديوم كربونات. الصوديوم كلورايد gives 2 moles on ionization in water. لما بيتفك في الميه بيدينا 2 moles of ions، والصوديوم كربونات بيدينا 3 moles of ions. يبقى واضح ان التوصيل الكهرباء للصوديوم كربونات اعلى من الصوديوم كلورايد. يبقى الصوديوم كلورايد هيبقى B، والصوديوم كربونات هيبقى C. ده كده بالنسبة لنمبر 12. طيب نمبر 13 بيقول لنا ايه بقى؟ when a cube of sugar was added to an aqueous solution of the same sugar. مكعب سكر ضفناه لمحلول سكر. It was observed that it precipitated in the bottom of the container. اترسب في الكونتينر and didn't dissolve. طيب what is the scientific explanation of this observation؟ طبعا ما دام اترسب وما دبش خلاص يبقى السوليوشن ده اللي اتضاف ليه في الاساس عباره عن ايه؟ saturated solution. هو اصلا saturated لانه كان مشبع فما قبلش كميه اضافيه منين؟ من السوليوت. تمام؟ يبقى نمبر 13 التفسير ان السوليوشن is a saturated solution. طيب 14 calculate the number of moles of chloride ions in an aqueous solution contains 811.75 gram of iron trioxide. طيب جميل. احنا هنا نحدد هدفنا. هو عايز ايه؟ number of moles. number of ايه؟ of moles. يبقى هنعمل relation عندنا. تعالوا نشوف الاول الايرن كلورايد ده FeCl3 FeCl3 طيب containing or produces كام مول of chlorine ions؟ كام مول of chlorine أو chloride ions؟ بينتج كام مول من الكلورايد ions؟ 3 chloride ions. تمام؟ يبقى ال 1 مول من FeCl3 produces 3 moles of chloride ions. طيب ادي ال 1 مول اهو produces 3 moles. تمام. طيب المولر ماس عندنا ال FeCl3 ال Fe هو قال لنا 55.85 بلس ال Cl 35.5 3 باي 35.5 ده كله equals 162.35 جرام. يبقى ده المولر ماس لمين؟ الايرن كلورايد. طيب بيدينا 3 moles of chloride ions. تمام. المطلوب بقى مني ايه؟ بص كده في البروبلم يبقى ال 800.75 جرام. يبقى ال 811.75 جرام gives كام mole of chloride ion. يبقى هنا number of chloride ions equals 3 by 811.75 divided 162.35. اخر خط تدينا كام؟ 15 mole of chloride ions. Number 15. The opposite graph represents the masses of iron oxide produced from the combination of iron with oxygen gas at suitable conditions. Number 1, write the balanced symbolic chemical equation which represents this reaction. يبقى الأول حاجة عايزين نكتب الرياكشن أو الإيكويشن بتاعتنا اللي بتعبر عن الرياكشن ده. هو بيقول لنا ايرون اوكسايد مع مين؟ مع بيقول لنا ايرون مع اكسجين عشان يدينا ايرون اوكسايد. يبقى Fe plus O2 produce Fe2O3. طبعا دي كده مش موزونة. هنا ال Fe 1 في منها 1 هنا 2 يبقى هنحط هنا 2 بدي كده 4 وهنا 3 وهنا 2. تمام كده بقت بالانسد كيميكال ايكويشن. هنا عندنا 4 ايرون هنا 4 ايرون هنا 6 اكسجين وهنا 6 اكسجين. يبقى دي كده نمبر 1 بالانسد كيميكال ايكويشن. طيب نمبر 2 بيقول لنا ايه بقى؟ What is the limiting reactant
هو عايز الليميتنج رياكتنت اوف ذيس رياكشن. طبعا لو بصينا على الجراف اللي عندنا، الجراف ده بين مين ومين؟ دي ريليشن بين مين؟ ماس اوف ايرون، ماس اوف ايرون، الايرون تمام. ومين تاني بقى؟ ماس اوف ايرون اوكسايد وماس اوف ايرون اوكسايد. هو مش جايب هنا اي كلام عن الاكسجين خالص، بس لاحظ كده معايا ان الماس اوف ايرون اوكسايد بدات تزيد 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 تزيد. تزود الايرون، الماس اوف ايرون اوكسايد بتزيد لغايه ليميت محدد. الماس اوف ايرون اوكسايد بقت كونستانت، ثبتت، ما بقتش بتزيد. يبقى واضح ان احنا زودنا، مهما بنزود كميه الايرون خلاص الناتج بتاعنا اللي هو الايرون اوكسايد خلاص بقى ثابت. يبقى نعرف ايه او نفهم ايه من كده؟ ان الايرون هو اللي كميته زادت، بقى في اكسس اماونت، بقى في كميه زايده من الايرون خلاص عن الاكسجين. بقى الاكسجين هنا اللي هو limiting reactant is limiting reactant. الاكسجين هو limiting ايه؟ reactant. ليه؟ لان الايرون هو اللي فيه منه excess amount. يعني الايرون لو نيجي نبص في الرسمه تاني، بص ركز معايا على الجراف. by increasing the mass of iron، كل ما بنزود الماس اوف ايرون، الماس اوف ايرون اوكسايد increases till level معين. لغايه ليفل معين الماس بتاع الايرون اوكسايد بقى ثابت، او مهما بنزود في الايرون خلاص ما بقاش فيه اي زياده من الايرون اوكسايد. فبالتالي نفهم من كده ان الاكسجين هو الليميتنج ايه؟ ليميتنج رياكتنت، هو اللي consumed completely، هو اللي خلص كاملا فين؟ في الرياكشن ده. والايرون هو اللي زاد منه. تمام؟ دي بالنسبه لنمبر 15. طيب نمبر 16 بيقول لنا ايه؟ calculate the number of moles of atoms of the elements found in 44.8 liter of ammonia gas. طيب احنا عارفين امونيا NH3 تمام. ده قد ايه ده؟ ده 1 مول. ده 1 مول. 1 مول الامونيا containing 20 او equal 22.4 لتر. ال 1 مول من، اتفقنا ان 1 مول من اي جاز equals 22.4 لتر. طيب يبقى كام مول من الامونيا equals 44.8 لتر؟ يبقى احنا عندنا ال 44.8 دي هتدلني على النمبر اوف مولز اوف امونيا. يبقى كده واضح ان هم دول كام؟ 2 مولز اوف امونيا من غير ما نعمل كروس مالتيبليكيشن. ال 1 مول ب 22.4 يبقى كام مول؟ 44.8 لتر، يبقى 2 مولز. تمام؟ يبقى احنا كده وصلنا لايه؟ النمبر اوف مولز اوف امونيا. طيب يبقى احنا عندنا كده ايه؟ 2 مولز اوف NH3. طب ال 2 مولز اوف NH3 دول containing كام مولز اوف اتومز؟ ركز معايا. ال 1 مول في واحده نيتروجين و 3 هيدروجين، ده المول الواحد. 3 هيدروجين ده المول الواحد. يبقى ال 2 مولز في قد ايه بقى؟ في 2 نيتروجين و6 او 6 هيدروجين. يبقى ال 2 مولز اوف ammonia containing 8 moles of atoms. 8 moles of atoms. تمام؟ وده اللي طلبوا مننا ان ال 2 moles او عايز number of moles of atoms of elements found in 44.8 liter of ammonia. احنا جبنا الاول number of moles بتاعت الامونيا، وعرفنا ان هم 2 moles. ال 2 moles دول فيهم كام اتوم او كام مول اوف اتوم؟ كام؟ 8 moles of atoms. آخر حاجة بقى بيقول لنا write the balanced symbolic equation which represents the reaction of an acid with a base to form a salt formed of magnesium ions Mg positive 2 cations and Cl negative anions. طبعا يبقى الايكويشن عندنا MgOH by 2 ده aqueous. ده مين ده؟ ده اللي هو المغنيسيوم هيدروكسيد. تمام؟ هو عاوز اسيد مع بيز، يبقى البيز عندنا هنا اللي هو المغنيسيوم هيدروكسيد بلس مين بقى الاسيد؟ اكيد هيدروكلوريك اسيد اللي هو HCl. طب ما انت عشان تبقى عندك الايونز دي في الاخر المغنيسيوم والكلورين او الكلورايد ايونز، فانت محتاج اسيد وبيز. هو طلبوا منك الاسيد والبيز ده اللي هو مغنيسيوم هيدروكسيد مع هيدروكلوريك اسيد. طيب الناتج بقى عندنا مين؟ MgCl2 ده aqueous برضو بلس
H2O الووتر اللي هي ليكويد. طيب دي طبعا كده نوت بالانسد، يبقى عشان نوزنها هنحط هنا 2 قبل ال HCl و2 قبل ال 2H2O. تمام. وبكده احنا يعتبر خلصنا بوكلت 1 في المعاصر. لو ليك اي استفسار، لو ليك اي ملاحظه، ممكن تكتبها لي في الكومنتس اللي بعد الفيديو. شكرا ليكم، اشوفكم ان شاء الله في البوكلت اللي جاي، بوكلت نمبر 2.